حد كده يأكد عليه إن الصوت تمام. اه تمام، الصوت تمام، سلام. صوت زي الفل. يعني إن شاء الله ما يعملش زي المرة اللي فاتت. يا رب. عاملين إيه ولو حد عمل التاسكات كده يقول لنا الدنيا كانت عاملة معاه إيه. الله يعطيك العافية خالد. أنا سويتها، بس أمانة كان في شوية لبس زي ما قلت لك على موضوع الإكسبيرينس اللي مدته قصيرة. فهذا حضيفه زي ما قلت، وصيت إنه يكون بروجكت ما يكون في الإكسبيرينس. مظبوط. توي لاحظت حاجة ثانية. في معسكر تدريبي كان مدته شهرين، مم. آه، كتسويق رقمي أطلقت فيه حملات. فهل ماشي. يعتبر ضمن الإكسبيرينس ولا البروجكتات يكون برضه ضمن؟ بتتحط يكون وين؟ في البروجكتس برضه. في البروجكت. أوكي، ممتاز. طيب، وكمان في حاجة بعدها في تمام. حملة تسويقية كانت أيام الجامعة، وكان لها رعاية من وزارة المياه. مم. فهذه كمان أنا حطيتها ضمن الإكسبيرينس، مم. كانت مدتها كمان شهرين. فهذه مكانها خطأ، ما يكون في الإكسبيرينس، يتغير إلى البروجكت، صح؟ دي ممكن تتحط يا إما في الأعمال التطوعية يا إما في البروجكت. بس هي لو أنت شايفة إن هي حاجة قوية حطيها في البروجكت. مم. البروجكتس أحسن. إن هي حاجة قوية الأعمال وفزنا فيها على مستوى المملكة كحملة تسويقية على مستوى الجامعات. خلاص خليها أحسن فما تبقى في أدري أنا البروجكتس. أحطها بروجكت أو إكسبيرينس. لا خليها أحسن في البروجكتس. الإكسبيرينس مادام حاجة في الكارير بتاعنا ماشي، مادام شغل بقى فول تايم أو فريلانس أو أي حاجة تمام بتتحط في الإكسبيرينس. مم. أوكي. وأشياء الجامعة، الأندية وهذه الأشياء كلها في يا في الأعمال التطوعية يا إما في البروجكت. أوكي، ممتاز، يعطيك تمام. ألف عافية. حد عنده أي سؤال تاني قبل ما نبدأ؟ طيب خلونا نبدأ بقى عشان سيشن النهاردة طويلة شوية فيها معلومات جديدة. أول حاجة خلينا نتكلم عن لينكد إن بريميوم. كنا المرة اللي فاتت جبنا سيرته كده سريعا، وقلنا المرة دي هنقول بقى إزاي تعملوه وإيه أوفر حاجة ممكن تعملوها بيها يعني. خلينا الأول نتكلم عن مميزاته. أول حاجة في حاجة اسمها إيميل. الإيميل ده ممكن لو أنت حاولتوا تبعتوا مسج، لو أنت حاولتوا تبعتوا مسج لحد هو مش في النتورك بتاعكم، مش فيرست كونكشن، مش هيرضى، يقول لك لازم يبقى هو في النتورك بتاعتك. فخاصية الإيميل دي ممكن لو حد مثلا منزل مثلا بوست وأنت عايز تبعت له السي في بتاعك أو البورتفوليو بتاعك، فأنت بتقدر تبعته له بشكل كأنه ميل كده. تمام، فأنت كده تقدر تبعت له مسج من غير ما يكون عندك في النت. تاني حاجة بيديك الإحصائيات بشكل أكبر. يعني أنت لو حاولت تدخل على البروفايل عندك وتجيب الأرقام والإحصائيات بتاع البروفايل بتاعك، هيجيب لك أول 5 تقريبا شافوا البروفايل والمدة قصيرة جدا 7 أيام تقريبا. لا أنت هنا تقدر تشوف كل الناس اللي دخلوا على البروفايل عندك، وتقدر تشوف كمان لمدة 90 يوم. تمام، فأنت لو بتعمل بلان لكونتنت عايز تنزله تقدر بقى تعتمد على الإحصائيات دي بشكل أحسن. تمام. تالت حاجة في حاجة كان في زمان منصة اسمها ليندا بتاعت كورسات. لينكد إن استحوذت على المنصة دي فبقى اسمها لينكد إن ليرنينج. فأنت لما بتعمل الأكونت بتاعك لينكد إن بريميوم بتقدر من خلال الاشتراك ده تشوف كل الكورسات من غير ما تدفع ولا مليم عليه. تمام، بتبقى مفتوحة لك بقى، وفيها ميزة إن هم عاملين حاجة اسمها ليرنينج باس. ده بيديك مثلا لو أنت عايز تبقى لوجو ديزاينر مثلا، فبيديك مسار كده زي اللي بقى على كورسيرا والحاجات دي، مسار مجموعة من كورسات يأهلك أنت في الآخر تبقى لوجو ديزاينر. رابع حاجة لو حد عمل سيرش مثلا يعني عن جرافيك ديزاينر، وأنا عامل في التايت في الهيدلاين بتاعي جرافيك ديزاينر، ف فلو أنا مثلا عامل الهيدلاين بتاعي نفس هيدلاين حد تاني بس أنا بريميوم هو مش بريميوم، فأنا بيبقى ليا الأولوية في الترتيب. تمام.
خامس حاجة بتعرف معلومات أكتر لما بتيجي تقدم على الجوبس عن المنافسين بتاعتك. يعني مثلا لو أنت جيت تقدم على شغل نازل في الجوب سيكشن، بتعرف معلومات أكتر عن المنافسين، تعرف مستواهم إيه، تعرف في كام حد مقدم، كام حد مثلا انتري ليفل، في كام حد، كام في المية مثلا من الناس المقدمة دي ميد واي، الحاجات دي كلها. تمام. طيب ازاي بقى تعمله بأرخص حاجة؟ انت لو جيت حاولت تدخل تعمل اشتراك على اللينكد ان بريميوم، هيجيب لك تقريبا اشتراكه غالي، وهيديك أول حاجة شهر فري لو أنت ما كنتش عملته قبل كده. بعد كده لما تيجي تجدد الاشتراك هيبقى اشتراكه غالي شوية. فاحنا بنعمل إيه؟ بنحول البلد للبنان. تمام. من اللوكيشن بتخليها لبنان، بعد كده بتشترك، وبعد كده بترجعها تاني البلد بتاعتك، سواء بقى مصر، السعودية، الإمارات، اللي أنت عايزه. بس أهم حاجة بتعملها لبنان عشان بيبقى فرق السعر أقل شوية. لو أنت جيت تعمله باشتراك لبنان تقريبا هيبقى سعر الاشتراك في السنة كلها 200 وشوية جنيه. لو حد بقى مثلا في بلد تانية يحسب بقى فرق العملة. حد عنده أي سؤال في النقطة دي؟ انت قلت 200 جنيه في السنة كلها؟ اه. تمام. بقدر ادفع عادي يا خالد بالكريدت بتاعتي عادي ولا طرق اه الدفع ازاي؟ لا، الطرق الدفع بتاعت بالكريدت أو فيزا مشتريات. مش تنفع فيزا عادية، لازم كريدت، لازم ماستر كارد أو فيزا مشتريات. أنا بستخدم عندي فيزا من بنك مصرف المتحد، لو حد يعرفه يعني، أو في المكان اللي هو فيه. كنت عامل فيزا اسمها رخاء، فيزا مشتريات، دي اللي بتعامل بيها. ماشي عندي دكتور. سؤال، إيش المنصة تبعت الكورسات؟ عفوا ما أمداني أحفظ اسمها، وكيف أوصل لها؟ ماشي ثواني أوريك. ده صفحة الهوم بتاعتي أهو. ماشي. مهم. في فوق حاجة اسمها learning. مم. واضحة؟ ممتاز، هذه تظهر لما يكون حسابي بريميوم صح؟ بالظبط اه. أوكي ممتاز. هي هتظهر لكل الناس، بس تيجي تدخل إنك لازم تدفع بقى فلوس أو تشترك. فلما تيجي تشترك هتلاقي كل الكورسات ظاهرة. مثلا عايز أوريك الحتة اللي بقول عليها. أنا عايز أذاكر اللوجو ديزاين مثلا، فهو بيقول لك اللغة اللي أنت عايز تذاكر بيها. ماشي. وممكن في ترجمة عربي لو حد الإنجليش بتاعه مش أحسن حاجة. في كورسز، في فيديوز، في ليرنينج باس. بضغط عليها مثلا، هنا بيجيب لك ده معمول اتعمل له أبديت من إمتى، ومدة الباس ده قد إيه. تمام. فده مثلا 16 ساعة. تدخل عليه هتلاقي بقى مديك كورس، كورسات. كل ما تخلص حاجة فيهم تاخد شهادة عليه، فتقدر تضيفها في اللينكد ان بروفايل بتاعك، فتقوي البروفايل بتاعك شوية. تمام. وفي الآخر بتاخد شهادة. حد عنده أي سؤال؟ لو أنت لسه بتدرس أو لو أنت طالب، إزاي تستفيد من لينكد إن وأنت لسه ما عندكش خبرة؟ تقدر تستفيد من لينكد إن أنت تضيف الأعمال التطوعية اللي أنت عملتها في الكلية. تمام. دي هتبين للشخص اللي داخل يعينك في الشركة عنده إن أنت قد إيه عندك سوفت سكيلز معينة مثلا هو بيدور عليها، فيقدر يشوف مهاراتك من خلالها فيعينك على أساسها. تاني حاجة، تقدر تنزل أي بروجيكتس أنت عملتها وأنت في الجامعة في مجالك، فدي برضو ممكن برضو تقول إن أنت عندك خبرة شوية. تالت حاجة، لو أنت خدت كورسات وأنت في فترة الكلية تقدر تضيفها برضو على البروفايل بتاعك. تقدر برضو لو أنت في شهادات أخدتها بره الجامعة، حاجة بره الجامعة يعني، تقدر برضو تضيفها في أي منصة أو أي حاجة بره الجامعة يعني. خامس حاجة، لو أنت علاقتك كويسة بالدكاترة تقدر كمان تخليهم يكتبوا لك ريكومنديشن. يعني لو أنت ممكن تطلب منهم مثلا إنهم يعملوا لك ريكومنديشن، فده برضو بتدي زي ما قلنا كده تراست بالنسبة للشخص اللي قدامك، إن هو ياخد انطباع عنك كويس.
بلاش تكتب ان انت يعني بلاش في الهيدلاين تكتب ان انت لسه طالب. ممكن مثلا ان انت بتدور على شغل مثلا، او ان انت بتطمح انك تبقى شغال جرافيك ديزاينر مثلا. يعني انت مثلا لو فنون جميله ولسه بتدرس، تقدر تكتب ان انت مثلا ايه بتطمح ان انت تبقى جرافيك ديزاينر. لكن بلاش تكتب ان انت مثلا ستودنت ات الحاجات دي كلها. تمام كده. نخش في اللي بعده. طيب ازاي تستفيد اقصى استفادة من صفحات الشركات اللي على لينكد ان؟ اول حاجة، تقدر تروح على الاباوت سيكشن في صفحة الشركة وتعمل لهم حاجة اسمها انترست. تمام. دي حاجة الشركات بتبقى عاملاها، بس مش كل الشركات بتبقى عاملاها. لما بتضغط عليها بيوصل للريكروتر بتاع الشركة دي ان انت مهتم انك تشتغل في الشركة دي في المستقبل. هو لو شايفين ان السكيلز بتاعتك مناسبة للسكيلز اللي هم بتاع الموظفين اللي في الشركة دي، هيبقوا يكلموك أول لما يتفتح opportunity في الشركة دي. تاني حاجة، ممكن تعمل فولو لصفحة الشركة. تمام. عشان يبقى بيجي لك أي حاجة هم بينزلوا. يعني مثلا هم لو بينزلوا هايرنج بوست فيجي لك على طول. تالت حاجة، تقدر كمان لو هم منزلين جوبس في الشركة دي، تقدر تشوفها من الجوبس سيكشن. تمام. رابع حاجة، في حاجة كمان اسمها بيبول. تمام. تقدر تشوف كل الناس اللي شغالة في الشركة دي. تمام. وتعرف مين الناس اللي هم مسؤولين عن التعيين أو صناع القرار في الشركة دي، وتقدر تعمل لهم بقى كونكت أو فولو وتبقى بتتواصل معاهم بعد كده. تمام. ولو أنت برضو متارجت شركة معينة تشتغل فيها في المستقبل، تقدر تشوف مثلا يعني تقدر تشوف الناس اللي هم في نفس المجال بتاعك مستواهم عامل ازاي، وتحاول توصل للمستوى. في كمان بعض الشركات بتبقى عاملة حاجة اسمها لايف، بيحاولوا يبينوا المميزات بتاع الشركات دي أو الكوميونيتي بتاعهم عامل ازاي جوه الشركة. فده بيديهم كده زي تسويق ليهم، بيخلي إن الناس حابة إن هي تشتغل فيه. زي في شركة مثلا هنا عندنا في مصر اسمها إيفا فارما. هم عندهم الموضوع ده، بينزلوا دايما الموضوع ده. خلوني برضو أوريكم بقى الموضوع ده عشان تبقوا برضو إيه فاهمين معايا. مثلا شركة نيوم في السعودية، لو جيت دخلت على الأباوت هنا، ماشي، يبقى كاتب لك معلومات عن الشركة، يبقى كاتب لك الويب سايت بتاعهم، الحاجات دي كلها بيبقى فيه هنا أهو. لهم إن أنت انترستد إن أنت تشتغل معاهم في المستقبل. ماشي. يقول لك كمان إن الشخص اللي بيعمل كده بيبقى فرصته بتزيد أكتر مرتين عن الشخص اللي هو بيبقى مش عامل الزرار ده، فبيروح جاي يعمل انترست. تمام. كده هو بيوصل الأشخاص اللي هم الريكروتر اللي في الشركة دي، يوصل لهم إن أنا مهتم إن أنا أشتغل معاهم في المستقبل. تمام. البوست لو هم مثلا بينزلوا حاجات ليها علاقة بالهايرنج فتقدر تشوفها. ممكن كمان يبقوا بينزلوا حاجات أنت تتفاعل كده مع صفحة الشركة عشان يوصل لهم برضه إن الشخص ده مهتم بالشركة دي، فيبقى ليك فرصة أكبر برضه إن هم يعينوا. تمام. أي شركة، مش قصدي نيوم، يعني نيوم أكيد مش شرط. يعني فكرة إن هم يبصوا لحد دي صعبة شوية. الجوبس مثلا لو أنت بتدور على جوبس معينة، ممكن برضو تلاقيها في الحتة دي. تمام. اللايف اللي بقول لكم عليها، وات از نيو، كاتب لك حاجة ده. تقدر تعرف حاجات أكتر عن الشركة دي وتقدر تتنقل بقى. تمام. هنا تدخل على البيبول، هيجيب لك كل الناس اللي شغالة في الشركة دي، فتقدر تشوف الناس الريكروتر اللي شغالة في الشركة دي، وتقدر تحاول إن أنت تبعت لهم بقى كونكت، وزي ما قلنا إن أنت تبقى إيه تتفاعل مع الحاجات اللي بينزلوها فتبان عندهم أكتر. تمام. وتقدر تشوف الناس اللي شغالة في مجالك، وتشوف مستواك المنافسين اللي هم منافسين ليك يعني، وتشوف أنت فين في السوق يعني. نروح على اللي بعده. حد بقى عنده أي سؤال في اللي إحنا قلناه؟
أعتقد اللي إحنا قلناه بسيط، بس لو حد عنده أي سؤال يقوله قبل ما يدخل في الجزء المهم ده بقى. محدش عنده أي سؤال؟ إزاي تدور على شغل على لينكد إن؟ في كام حد فيكم بيفتح لينكد إن عشان يدور على شغل؟ يعني يقولوا عادي ما فيهاش إحراج. لا أنا بدور برضه حاليا. ماشي. مين تاني؟ عادي مش شرط تبقى أنت بتدور على شغل عشان تسيب شركتك، ممكن تبقى أنت عايز تزود دخلك عادي. انا بعمل كده دلوقتي. ماشي جميل أوي. طيب بقى إيه، ركزوا بقى في الحاجات دي. طب الناس اللي بتدوروا إزاي؟ اول حاجه حاليا بحدد. بفتح. اتفضل. اتفضل يا يوسف. لا مؤاخذه، اتفضل. من بعدك كله اتفضل. بحدد الاول انا مثلا عايز اشتغل، هل ريموتلي، هل فول تايم، هل في دوله ماشي. تاني. ماشي. آه طبعا بشوف برضو اول حاجه بشوف الشركات اللي انا حابب اشتغل فيها، ماشي. وبشوف بقى يعني بمسك كل جوب بتنزل واشوف ايه اللي مناسب ليا ومش مناسب كده ماشي. يعني. ده من الجوب سيكشن صح؟ اه. ماشي. في أي طرق تانية بتستخدمها؟ لا بصراحه هي بخش على الجوبس وسيرش. ماشي. طيب اتفضل يا ماجد. نفس الفكرة برضه، بفتح الجوب سيكشنز والسيكشن وبقعد ادور برضه. كان في حد قبل كده بيقول ان انت حتى لو انت مثلا ميد ليفل او جونيور وحد منزل بوزيشن اعلى منك شويه كاكسبيرينس، يعني قدم برضه مش تخسر حاجه. بس بصراحه ما بعرفش اعمل كده، يعني ما برضاش، بحس ان انا كده كده في الفاضي مش هيبص عليا اصلا، فما برضاش بصراحه. مم. بشوف المناسب للخبره بتاعتي وخلاص والسكيلز اللي معايا وبقدم عليه. وجه قبل ماشي. كده مرتين شغل بس ما كانش مناسب يعني. تمام. ماشي. انا يعني حد تاني يتكلم برضه. ايه؟ انا بتدور آه ازاي؟ انا بفولو كذا واي. زي ما شباب قالوا، اول حاجه الجوب سيكشن ايزي ابلاي وابلاي من عليه. تاني ماشي. حاجه التايم لاين عموما بينزل الريكروتر ساعات بينزلوا اوبورتونيز عليه، فبحاول برضو اشوف ده. تالت حاجه بكونكت مع ريكروتر في الشركات اللي انا متارجتها. وحصل ان يعني الريكروتر ذات نفسهم بيخشوا اوفر لو انا انترستد، وهكذا. حلو ده أوي. تالت حاجه. رابع حاجه بكونكت بالريكروتر برضو في شركات تانية وبالسينيور في نفس البوزيشن، في نفس الجوب بتاعتي، او الجوب اللي انا عايز ابروموت ليها. ماشي. بابروتش بمسج والسي في بتاعي. لو في فاكنسي عندهم او لو يقدروا يريكومند السي في بتاعي عندهم في الشركه. ماشي. حلو. ودي ذا موست افكتيف واي، جابت لي شغل يعني وجابت لي كذا انترفيو. ماشي. انت تقريبا قلت كل الطرق اللي هنعملها النهارده. ماشي. خلينا بقى ايه نتكلم بقى في الموضوع ده. أول حاجة انت بتعمل حاجة اسمها اوبن تورك. تمام. خلينا نتكلم على اوبن تورك دي، ان هي مش احسن حاجة لكل الناس. لو انت مش بتشتغل في شركة دلوقتي، ماشي، يعني لو انت مش موظف اعملها. لو انت طالب لسه، او لو انت طالب او خريج لسه جديد فريش، اعملها برضه. تمام. لكن لو انت موظف وبتدور على شغل تاني بلاش تعملها. ممكن تعملها، نخليها للريكروترز بس، بلاش تعملها لان هي ظاهرة لكل الناس. تمام. تاني حاجة الجوب سيكشن. ماشي. خلينا بقى نفتح لينكد ان نتكلم عن النقطة. لو رحت على الجوب هنا كتبت جرافيك ديزاين، هيقابلني حاجة اسمها ايزي ابلاي، وهيقابلني حاجة اسمها ابلاي عادي. ماشي زي دي تقريبا. دي ايزي ابلاي برضه. دي ابلاي عادي. الفرق بينهم ان انت لما بتضغط هنا هيوديك على لينك تاني بره لينكد ان، موقع الشركة. هم منزلين الوظيفة عليه، فانت بتدخل بقى تملى بياناتك بتبقى الحاجات دي على موقع الشركة. تمام. دي بتبقى طريقة أطول شوية وأصعب، بس بتبقى إيه أحسن شوية من الإيزي أبلود. تمام. نرجع للإيزي أبلود. أول حاجة ببص عليها هنا، ببص في كام واحد مقدم على الشغلانة دي، وكام واحد، والشغلانة دي نازلة من إمتى. ماشي. وبشوف اللوكيشن بتاعها هل هو مناسب معايا ولا لأ.
تمام. دي حاجه. تاني حاجه ببص على السكيلز بتاع الشغل المطلوبه في الشغلانه دي، لو مش كامله عندي بروح جاي نكملها الاول وبعدها بقدم على الشغل. ماشي. بعدها ببص على الحاجات اللي هم طالبينها في الشغل هنا قبل ما بقدم، بشوف هل هي مناسبة معايا ولا مش مناسبة. تمام. تاني لو لقيتها مناسبة ببص هل الحاجات اللي مكتوبة دي بتماتش مع الحاجات اللي أنا كاتبها في البروفايل عندي ولا لأ. لو لقيتها مش بتماتش بروح أظبط البروفايل بتاعي الأول وبعد كده برجع أقدم. ماشي. طب هل أنا كل ما أجي أقدم على شغل هعمل نفس الخطوات دي؟ لأ. أنت بتعمل الخطوات دي مرة واحدة بعد كده بتبدأ تعمل. يعني مثلا انا مثلا لو جيت قعدت النهارده جبت الحاجات دي كلها وقلت انا هقعد اكمل البروفايل بتاعي. تمام. فهاجي هنا هلاقي حاجات انا ممكن اكون انا بعملها بس مش ضايفها، فاروح جاي واخد مثلا حاجات واخد مثلا اول نقطتين دول وضايفهم في اكسبيرينس من الحاجات اللي انا كنت شغالها قبل كده. تمام. واروح جاي طالع على السكيلز، اروح جاي مكمل الحاجات، فانا كده ظبطت السكيلز عندي وظبطت الاكسبيرينس عندي. وبعد كده اروح جاي اعمل ايزي ابلود، راح على الشغل اللي بعدها. تمام. مع الوقت هتلاقي ان انت خلاص انت بتعمل كده، هتلاقي انت السكيلز بتاعتك بتماتش مع كل الشغل، وهتلاقي ان الحاجات اللي هنا انت برضو ايه ضايف حاجات منها، فانت كده هيبقى ترتيبك بعد كده اعلى. هنا بقى لما ننزل عند الحاجات اللي هي بتظهر للناس اللي عامله بريميوم بيقول لك في كام واحد مقدم. ماشي. ومنهم كام واحد مقدم النهارده او امبارح، ومستواهم في كام واحد سينيور وكام واحد انتري ليفل وكام واحد مانجر وكام واحد دايركت. تمام. بيجيب لك في كام واحد معاه البكالوريوس ديجري وهكذا. تمام. هنا بقى دي معلومات اكتر عن الشركه. ماشي. فانا ببص على عدد الناس اللي مقدمه، ببص على الوقت. انا مثلا لو بقدم لقيت شغلانه بقالها 4 اسابيع او شهر، فيعني بقالها مده كبيره وفي ناس مقدمه، خلاص يعني انا ممكن ما اضيعش وقت فيها، اشوف واحده تانية زي اللي احنا لسه كنا مقدمين عليها دي لسه نازله من ساعتين. ماشي. وانا السكيلز بتاعتي هاي ماتش معاها، خلاص انا كده بقى فرصتي اقوى شويه ان انا اتقبل في الشغلانه دي، فبعمل ايزي ابلاي عليه. ماشي. طيب حاجه تانية هقول لكم عليها دلوقتي الاقيها بس. أهو. الشغلانه دي اللي منزلها حد اتش ار او حد ريكروت. ماشي. مش الشركه اللي منزلها، الشخص اللي منزلها. فبعد ما اعمل ابلاي، يعني انا خلاص خدت الطريقه العاديه، بعد ما اعمل ابلاي بروح جاي داخل للريكروتر ده، ابين له ان انا مهتم بالوظيفه اللي هو منزلها. بدخل بقول له والله مساء الخير، يعني بالانجلش طبعا، مساء الخير انا مهتم بالاوبورتيونيتي اللي نازله في الشركه، فكنت عايز اعرف هي متاحه ولا خلاص. تمام. آه، لو انا مثلا انا طبعا مش هعرف ابعت له مسج دلوقتي لان مخلص المسجات بتاعتي، بروح جاي اعمل له من هنا، بيروح جاي باين. تمام. هنا بروح جاي باعت له مسج. تمام. ده الجوب سيكشن. باجي من هنا بحدد بقى ده فلترز. اهم حاجه في الفلترز دي ان انا بختار ان الناس اللي مقدمه عن الشغل ده يبقوا عددهم قليل، اقل من 10. ماشي. الاقي دي اللي مقدمين فيها اقل من 10، فده بيبقى فرصتك اقوى ان انت تتشاف. ماشي. حاجه تانية برضو ان انا ببقى عايز برضو الناس اللي الشغل نازل ده اللي هو ايزي ابلاي بس، عشان برضو ما اضيعش وقت اكبر في الحاجات بتاع الشركات. ماشي. واختار ان هو لسه نازل مثلا من اسبوع او من 24 ساعة. تمام. وبرضو لو انا عايز حاجة ناس منزلينها مثلا انرشيب او او انتر ليفل بختارها برضو، واختار انا عايز الشغل ريموت ولا هيبريد ولا اون سايت. خلاص انا عملت الفلترز اللي دي بالنسبة لي تمام. ببدأ بعدها اعمل بقى ايه ايزي ابلاي والحاجات دي. ماشي.
انا مثلا جيت اقدم على الشغل ده اهو، بس طبعا طالبين كونتنت يعني زي لقيت مثلا دي مش عندي، فممكن اروح جاي اعمل زي اختار كذا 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 واروح جاي اعمل سيف. فبعد كده هتلاقيها ظهرت عندك ان انت ايه السكيلز دي بقت عندك. لما الموضوع يتكرر هتلاقي ان انت السكيلز اللي عندك بقى عددها كبير، بتماتش مع عدد كبير مع الوظائف. فانت الحاجات دي هتلاقي نفسك بتعملها اسرع، كل مع الوقت هتلاقي نفسك بتعملها اسرع. تمام كده. اللي بعده بتسأل، بتروح تكلم الناس اللي هم في الريكومنديشن، اللي هم في النتورك بتاعك، ماشي، وتطلب منهم ان هم لو في مثلا شغل في شركة عندهم، تطلب منهم ان هم يرشحوك للشغل ده. يعني مثلا انا مثلا زي ما قلت لكم في الاول خالص، بنشوف الشركات اللي احنا عايزين نشتغل فيها، ماشي، ده كان اول تاسك عندهم. فانا بشوف الناس بقى الاتش ار اللي في الشركة دي، وبعد كده بدخل ابعت له اقول له والله يا مساء الخير، انا كذا كذا كذا، خبرتي كذا كذا كذا، ومهتم ان انا اشتغل اكون اتعين في المستقبل في الشركه عندك. تمام. فلو لو في اي opportunity في اي وقت، يعني رشحني فيها بس، او هات لي انترفيو في الشركه عندك. ممكن تعمل ده برضو مع الناس اللي هم في مجالك، اللي هم مثلا يعني لو انت هتشتغل مثلا في شركه معينه، والشركة دي فيها مثلا جرافيك ديزاينر، فتقدر تدخل تبعت له تقول له إن لو في أي شركة، لو في أي opportunity في الشركة عندك يبقى رشحني ليه. تمام. وعايز أقول لكم إن معظم الشغل بيجي من الطريقة دي ومن الطريقة الرابعة. تمام. الجوب سيكشن أو الأوبن دور، فرص إن أنت يجي لك مثلا شغل منها ممكن تكون مثلا 10%، مش نسبة ضعيفة، لأن التنافس فيها بيبقى أعلى شوية. تمام. آخر طريقة الكيورد سيرش، نعمل سيرش بكلمات معينة. تمام. وبيظهر بقى بعدها النتائج اللي الناس حاطة فيها الكلمات دي. هوريكم دلوقتي ثواني عشان تبقوا فاهمين أكتر برضه. أنا باجي عند السيرش وبعمل مثلا هايرنج، واكتب التايتل بتاعي، وبروح جاي داخل على البوست، هيظهر لي كل الناس اللي منزلة كلمة هايرنج وكلمة جرافيك ديزاينر في نفس الوقت. بعدها بدخل ابعت لهم لو هم مش منزلين ميل، لو منزلين لو كاتبين الميل ببعت على الميل دايركت. تمام. فدي بتبقى فرصتك اكبر انك تتقابل في الشغل ده، خاصة كمان لو الشخص اللي هو منزل الجوب دي ما عندوش كونكشن كتير، هيبقى ظهرت لك وانت التنافس اللي على الجوب دي اقل شوية من الجوب سيكشن. انا مثلا بروح جاي اعمل ايه، بروح جاي مختار ان الجوب دي نازله من الناس الفيرست كونكشن بالنسبه لي. تمام. بروح جاي واخد ده باعت على الميل، وبدخل ابعت للشخص اللي منزل اقول له ان انا مهتم بالشغلانه دي، وان هي لسه متاحه ولا لا. طيب هي في الاغلب بتبقى لسه متاحه، بس انا عرفته ان انا مهتم بالشغل ده. بيروح جاي مثلا طالب ان انا ابعت له السي في، فببعته له تاني. فكده برضو انا زودت فرص ان انا اشوف ان هو ان الشخص ده يشوف السي في بتاعي، فيبقى لو شايف ان انا السكيلز بتاعتي كويسه مناسبه مع الشركه دي، فبيبدا يعينني. تمام. فهقول لكم بقى الكلمات اللي انا بعمل بيها سيرش، هكتبها لكم على الواتساب. سيرش فور بعت لكم على الواتساب اهو الجروب، هتلاقوا بعت لكم الكلمات اللي هي تقريبا معظم الناس بتعمل سيرش بيها.
انا مثلا لو انا اتش ار هتلاقيني دايما يعني الموضوع ده مع يعني هتكتسبوه مع الوقت برضه. كل ما بتشوف بوستات زي دي هتشوف الكلمات المشتركة فيها وتبدأ أنت ياخدها كوبي ويحفظها عندك مثلا في أي حتة واعمل سيرش بيها على طول، هتلاقي نفسك بيظهر لك الناس دي على طول. تمام. بس أهم حاجة إن أنت تبين للشخص اللي قدامك إن أنت مهتم بالشركة بتاعته أو مهتم بيه أو مهتم بالبوست اللي هو منزله. ما ينفعش مثلا تدخل تكتب مثلا في بوست زي ده انترست وتمشي، أو زي ده مثلا. شوف في كام واحد كاتب انترست مثلا على البوست ده. انا ممكن يبقى انا مثلا اتش ار وما عنديش وقت، ماشي، هقعد اشوف بقى كل دول؟ لا، انا هشوف اللي اهتم اكتر بالبوست بتاعي ودخل بعت لي، او ان هو مثلا بعت لي على السي في او اي حاجه، ايه بعت لي قصدي على يعني مثلا يعني حد زي ده كاتب انترست ده، انا هيبقى هل انا عندي وقت ان انا اروح جاي فاتح البروفايل بتاعه وداخل اقعد ادور على البورتفوليو بتاعه واشوف هو مناسب مع الشركه بتاعي ولا لا؟ لا يعني انا مثلا لو اتش ار في 50 واحد مقدمين في البوست بتاعي ومقدمين في البوست الهايرنج ده، ما عنديش وقت. لو ضيعت على واحد 5 دقايق انا مش عارف اعمل شغلي التاني. تمام. فمهم ان انا ابين له ان انا مهتم بالشركه دي. في اي حد عنده اي سؤال ولا نخش في اللي بعده؟ حد عنده اي سؤال؟ كله تمام. تمام. الطريقه الاخيره هي ملهاش علاقه بلينكد ان بس هقولها لكم. انا مثلا ساعات بجيب شغل من على جوجل ماب. بعمل ايه؟ بروح جاي داخل على جوجل ماب، ماشي، وبكتب مثلا وليكن يعني ماركتنج ايجنسي ان كايرو مثلا. بروح جاي فاتح اكسل شيت، ماشي، بروح جاي عامل فيه اسم الشركة ورقم التليفون ولو ليها ويب سايت بضيفه، ماشي، بجمع كل الشركات دي. حلو. ببدأ بعدها يا إما بقى أجيب أرقام التليفونات دي يا إما مثلا أبعت لهم على الواتساب. فترة من الفترات كنت بروح جاي رن عليهم وأسألهم، بعرض عليهم خدمات. ممكن مثلا تبقى أنت مثلا إيه، أنا مثلا الفترة دي مركز أكتر على في شغل الفريلانس على الناس اللي هي ليها علاقة بالفتنس أكتر، فبروح جاي مجهز بروبوزل وبعتها لهم في الدي ام مثلا. فأنت برضو ممكن تعمل بروبوزل، تصمم لك بروبوزل كده فيه مثلا لو انت اشتغلت على دكاترة كتير، جمع الداتا بتاعت الدكاترة وادخل ابعت لهم والله ان دي خدماتك ودي الحاجات اللي انت تقدر تفيد بيها الدكاترة. مثلا ممكن تصميمات سوشيال ميديا، هايلايتس للانستجرام بتاعهم، تصميم الورق بتاعهم، آه، معرفش هما بيحتاجوا ايه تاني. ممكن انت بقى تقعد تدور على حاجات زي دي وتعمل البروبوزل والداتا اللي انت جمعتها من هنا دي ادخل ابعتها له. يعني لو انت مثلا بعت لواحد في 2 ردوا عليك فانت كده كسبان، انت كده فتحت شغل مع 2 عملاء. لو انت عملت الموضوع ده كل شهر كام مرة، انت شوف انت هتقدر تجيب كام عميل كل شهر جديد. تمام. حد عنده اي سؤال؟ نخش في اللي بعده. حد عنده اي سؤال؟ معلش يا خالد، انت قلت ليه لو انت شغال في شركة ما تحطش open to work؟ يعني دي ممكن تعمل بص مشكلة معاهم يعني، ولا قصدك ايه؟ بص هي ممكن لو النفسيات مش كويسة تعمل مشكلة.
لو انا مثلا اتش ار ودخلت البروفايل بتاعك لقيتك ان انت عامل اوبن تور، لو انا اتش ار في الشركه اللي انت فيها شفتك ان انت بتدور على شغل تاني، ممكن حد يأذيك. فانت دي حاجه انت في غنى عنها يعني، فممكن يمشيك من الشركه دي وانت تبقى قاعد من غير شغل الفتره دي. انت مش ضامن يعني، مش ضامن اللي قدامك. فاهم قصدي؟ غير ان هي ممكن تبقى بتدي انطباع مش كويس عنك يعني. ممكن يبقى ده بتدي انطباع ان انت انطباع قدام مثلا الناس التانية ولا في الشركة اللي أنا فيها نفسها؟ للناس التانية ان انت ازاي تمام. موظف في شركة وبتدور على شركة شغل فيها. طبعا دي حاجة مش غلط، انت طبعا عايز تطور من الكارير بتاعك وعايز تطور من مستوى معيشتك والحاجات دي، بس ممكن الناس تفهمك غلط. ما تخليهاش لكل الناس. انا مثلا بخليها للناس اللي عاملة البروفايل بتاعهم ريكروتر بس، مش اي حد. فاهم تمام. قصدي؟ طب إيه. سؤال كمان بالنسبة للحتة دي. طب اكيد أنا اتفضل. كده شغال في شركة حلو وفول حلو. تايم عادي، ماشي. بس ريموت شغال من البيت. لو أنا اشتغلت شغل بارت تايم تاني مم. ريموت برضه، وجيت حطيت الاتنين في البروفايل بتاعي، ده برضه يدي نفس الانطباع؟ لا عادي براحتك، مش هيدي انطباع عادي. بس لما حد يجي يكلمك على شغل قول له ظروفك كلها عشان ما تجيش تعمل مشكلة لنفسك وتدي انطباع مش كويس عنك. تمام. تمام. بس حاجة أخيرة برضو عايز أقول لكم عليها. لما تيجوا تعملوا سيرش عن حد في البيبول دي بتظهر للناس اللي عاملة اشتراك في بريميوم يعني. في حاجة اسمها اكتيفلي هايرنج. ماشي. أنا جرافيك ديزاينر، فهشوف الناس اللي بتعمل هايرنج للجرافيك ديزاين. ماشي. هيظهر لي كل الناس اللي منزلة هايرنج بوست، هايرنج جوب. خلينا ندخل مثلا هنا. بص، هتلاقي إن الأكونت ده منزل جوب، فأنت تقدر تدخل تبعت له، تعمل أبلاي لو هي لسه فيها أبلاي، وتدخل تبعت له تسأله الوظيفة دي لسه متاحة ولا لأ، أو إن أنت مهتم بالشركة دي والحاجات اللي إحنا قلنا عليها. تمام. يعني كل الناس دي منزلة هايرنج للكارير بتاعي، بس لازم تبقى عامل الأكونت بتاعك بريميوم. خلينا بقى نتكلم في جزء جديد النهاردة، وهو البيرسون براندنج بتاعك على لينكد ان. ماشي. اول حاجه، ايه معنى البيرسون براندنج؟ تمام. خلينا ابسطها لكم باسهل طريقه ممكن توصل لكم بيها يعني. انا بشوف الناس عايزه تعرف عني ايه. ماشي. ببدا بقى بعد كده استريس على الموضوع ده بالحاجات اللي احنا قلنا عليها بعد كده. انا مثلا عايز الناس تعرف عني ان انا جرافيك ديزاينر. تمام. ان انا كمان ممكن اكون بشتغل زي ما قلت لكم مع العملاء اللي هم في الفتنس. حلو، دي كده حاجه تانية. يعني دول التارجت اودينس بتوعي. بسأل نفسي برضو انا عايز الناس دول، الناس دي بقى لها قد ايه في المجال، في الاندستري. الناس دي مثلا هل هي قديمه في الشغلانه، هل هم لسه بيبداوا. الحاجات دي كلها بتفرق. ممكن حد تاني يبقى عايز مثلا يشتغل مع الستارت ابس، ممكن حد تاني يبقى عايز يشتغل مثلا مع الدكاترة بس، ممكن حد تاني يبقى عايز يشتغل مثلا مع المدرسين. يعني كل واحد بيحدد هو قوي في ايه ويبدأ يشتغل على النقطة دي. تمام. انا مثلا لو انتوا لاحظتوا هتلاقوا مثلا لو دخلتوا البروفايل عندي هتلاقوا ان انا اخر فترة متارجت اكتر ان انا ابقى بعلم الناس الفريلانسر حاجة. مش هتلاقيني مثلا ان انا بقدم كونتنت للناس اللي هم السي او او الاتش ار. انا مثلا من فتره بقالي فتره بحاول ان انا عندي خبره مثلا في حاجه معينه، فبحاول ان انا اقدم المحتوى اللي يفيد الناس اللي هم بيشتغلوا فريلانسر او الناس اللي هم في نفس الكارير بتاعي، بس لسه بيبداوا. مثلا تلاقي مثلا معلومات مثلا عن التسعير. يعني دي مثلا ممكن تبقى نقطه ناس كتير بتعاني منها، هتلاقيني بقدم على حاجه زي كده. تمام. طيب ازاي بقى بنعمل كده؟ في تول كده بستخدمها على شات جي بي تي، هقولها لكم بعد كده، بتخليني اكتب كونتنت بيها وتطلع بيها افكار. ولو انت عايز تكتب سكريبتات بيها برضه ممكن تكتب لك سكريبت الفيديو، اقول لكم عليها بعدين. تمام. بس اول حاجه زي ما قلت لكم بسال نفسي الاول انا عايز الناس تعرف عني ايه. طب لو انا
عندي اكتر من مجال. حلو. بسأل نفسي برضو انا عايز الناس تعرفني بايه، ببدأ اوجه الناس ناحية اللي انا عايزه ده. مثلا انا بشتغل جرافيك ديزاينر وبشتغل سيلز، فانا عايز الناس تعرفني ان انا بشتغل في السيلز ولا في الجرافيك ديزاين. هل لو في الجرافيك ديزاين فهبدأ بقى انزل البورتفوليو بتاعي، انزل مشاريع انا عملتها، انزل محتوى. لو انا في السيلز هبدأ بقى انزل ارقام انا حققتها. مثلا تنزل ازاي بتتعامل مع العملاء. طبعا ده حاجات انا مش فاهم فيها قوي فمش عايز افتي فيها، بس بتشوف الحاجات اللي انت تقدر تماركت لنفسك بيها في المجال ده، وتقدر وتبدأ تشوف انت عايز الناس تعرفك بايه، وتبدأ بقى بتدوس في الحتة دي. تمام. انا عندي سكيلز الجرافيك ديزاين، وعندي فاليو بقدمها اللي هي الديزاينز بقدمها للناس، واشوف العملاء بتاعي مين. تمام. لما بعرف ده بيبدأ بقى ايه، كان انت بتعمل بيرسون براندنج لنفسك. حلو. في حد مش فاهم حاجة في النقطة اللي قلناها دي ولا هنخش في اللي بعده؟ طيب انا خلاص عرفت انا عايز اعمل ايه. ماشي. وعرفت كمان ان انا هبدأ اقدم محتوى. طيب انا لما اجي اقدم محتوى يعني المفروض يبقى ليها جمهور. طيب ازاي بقى يبقى عندنا جمهور؟ دي ليها طريقتين. الطريق الاول اللي هي الاستمراريه، ودي حاجه على اللونج ران. تمام. طيب الطريقه الاقصر شويه ان انا مثلا بروح عند مثلا خالد وليد، وليكن مثلا عند خالد وليد ده عدد معين من الناس. حلو. بدخل عنده بشوف خالد منزل بوست ايه مثلا عن محتوى معين. تمام. وبكتب كومنت. ابقى مثلا لو انا منزل مثلا بوست عباره عن كونتنت مثلا تعليم، فانا ببدا اضيف معلومه عن البوست اللي خالد منزله. فانا كده بعرف الجمهور بتاع خالد ان انا برضو فاهم في الحاجات دي، وان انا عندي فاليو اقدر اقدمها لهم. تمام. فيبدا بعد كده لما انا اعمل كومنت عند الناس دي، يبدا يظهر للناس الكومنت بتاعه، يبدا يظهر لهم البوست اللي انا منزله، فيبدا يشوفوا البوست اللي عندي ويدخلوا البروفايل عندي. تمام. دي طريقه. انا مثلا بروح جاي اعمل ليست كده بحط فيها اكتر الناس اللي هم اكتف على لينكد ان، سواء بقى ممكن يبقوا بينزلوا محتوى او ممكن يبقى عندهم عدد كبير. تمام. وابدا بشكل يومي او كل يوم ويوم ببدا بقى بدخل البروفايل عندهم واعمل نفس الطريقه دي. تمام. او انا مثلا بعمل سيرش، باجي على السيرش هنا واضغط انتر. حلو. اروح على البوستس، باجي على الفلترز واقول له انا عايز البوستات دي نازله من الاشخاص دي. باجي من هنا فولورز مثلا، خلينا نكتب مثلا أحمد أحمد البحيري بتاع يلا. أوركستوي. حد تاني مثلا محمد علي بتاع نور ديزاين. تمام. وهكذا بعمل ليست. ببدأ أعمل سيرش الأول زي ما قلت لكم الناس في الأول برضه في أول تاسك، من الناس اللي أنتوا شايفينهم أكتف على لينكد إن أو عاجبك البروفايل بتاعهم أو بينزلوا محتوى كنت قلت لكم عليه. بتعمل كده بتضيفهم كلهم، بعد كده تعمل شو ريزلتس. تمام. وتبدأ تعمل بعد كده الديت بوست. لا خلينا نجيب الديت بوست. لا أنا عايز الديت. تمام. خلاص بروح جاي أعمل بقى سيف إزاي للفلتر ده. كنترول دي. تمام. مثلا بسمي دي content creators مثلا. تمام.
أنا جيت هنا أهو، نزلت هنا أهو، ده فلتر أهو، بعمل له سيف. ببدأ بقى لقيت حد مثلا منزل كل سنة وأنتم طيبين، فكل أقول له كل سنة وأنتم طيبين، أتفاعل معاه. مثلا لقيته منزل أهو، مثلا ده بريد أهو، فلو لقيت الريد ده أقدر أضيف فيه معلومة بكتبها في الكومنتات. تمام. فأنا لما أكتب كومنت هيبان للناس اللي هي عند نور ديزاين في النتورك بتاعته، هيظهر لهم الكومنت بتاعي، لأن هو هيظهر لهم البوست ده، هيبان لهم الكومنت. فأنا كده هبقى قدرت أفيد الناس التانية دي وسوقت لنفسي برضه. تمام. طيب احنا بقى ماشي. طيب خلونا بقى نروح على شات جي بي تي. مشكلة في شات جي بي تي. ممكن حد يتأكد من الموضوع ده عنده، هل هو عندكم مشكلة كلكم في شات جي بي تي ولا عندي أنا بس؟ إن هو بقى له يومين كده أنا فاتحه خلاص. طيب بصوا بقى، في تول هنا هبعت لكم لينكات. التول دي بتديني برومبت جاهزة أقدر أستفيد بيها. ثواني بتحمل. مش عارف إيه. لا النت عندك بطيء بس. ممكن أجرب أغير الشبكة. ثواني كده. والنت معاكي كويس؟ بصوا هنا، أنا دي أول ما بفتح بعمل شات جديد دي بتظهر لي. تمام؟ مش عارف إيه المشكلة. طب أنت بتعمل الفيش دي؟ أنا في مشكلة عندي في شات جي بي تي. ممكن حد يتأكد عنده شات جي بي تي شغال كويس ولا لأ؟ أنا عندي مشكلة. هو انا عندي لا شغال عادي. مش راضي يشتغل عندي خالص. يعني أنا أي حاجة عندي بتفتح كويسة إلا شات جي بي تي. مم. فاتح عندنا عادي. آه، يعني عندي خالد اتفضل. سامع حضرتك. معك ان ديسك. يعني ديسك عندي، لأ مش عندي. طب نزل ان ديسك على السريع او افتح متصفح تاني. ماشي ثواني.
بدأنا احنا ابوي شكله. ايه؟ مثلا معاك يا خالد. بجرب متصفح تاني، بعمل بس لوجن اهو ماشي من الشات بتاعي، وأجرب بعدها إن شاء الله. تمام. بص أنا هنا أول ما بفتح النيو شات بيبقى شكله عامل كده، ماشي. فأنا مثلا لو عايز أستخدم صوتي كويس الأول، اه تمام. ماشي. أنا مثلا لو عايز بقى أستخدم الإكستنشن دي حاجات تخص لينكد إن، فبكتب في السيرش على لينكد إن، ماشي. هنا بقى بيقول لي أنت عايز مثلا تكتب كومنت مثلا، فبتحط له لينك البوست اللي أنت عايز تكتب فيه الكومنت، فبيكتب لك الكومنت ده. عايز مثلا تكتب بوست، عايز مثلا عايزه مثلا يطلع لك أفكار، عايزه مثلا يكتب لك المسج اللي أنت المفروض تبعتها للشخص الريكروتر ده مثلا، بتخليه برضه يكتبها لك. خلينا نعمل مثلا ده، ضغطت عليه اهو، فبكتب له اكتب لي بوست عن مثلا آه، أهم المشاكل اللي بتواجه الأشخاص الفريلانسرز، ويكون باللغة العربية المصرية العامية، على حسب برضو انتوا عايزينها ايه، وكفاية كده، ماشي. وهاخد ده كوبي واخليه يكتبهولي، ماشي. المفروض استنى شوية يتكتب كده. مثلا دي كتب لك بوست اهو، تمام. طيب لو حاجة تانية، لو جيت مثلا كتبت له لينكد ان كاروسيل مثلا، ماشي، قلت له نفس الموضوع ده، هتلاقيه كتب لي كاروسيل مقسمه لك النقط، سلايدات، العنوان الرئيسي، السلايد عنوانها، الكونتنت اللي اتكتب عليها، وهكذا. طبعا احنا مش بناخد ده كوبي بيست، وده بس ده مجرد ان هو يبقى بيفتح لنا بمعنى كده الافكار معينه. انا مثلا لو انا آه، جيت اخد دي مثلا لقيتها مش عاجباني، لقيت مثلا الكلام ده مش متناسب مع الخبره اللي بالنسبه اللي عندي، الخبره اللي عندي، فبقدر اغير فيها بقى براحتي. بس هو ده مثلا طلع لي آه، زي فكره كده ان انا اكتب فيها الكاروسيل ده، تمام. ممكن نقول له شات تاني، مش عامل له اصلا، تعالى نروح هنا شات، هقول له لينكد ان، واختار مثلا ده، اجيب بوست على لينكد ان. انا مثلا مش قايل لكم ده، بس انا جبت لينك البوست اهو، بيتكلم عن مصادر لتعلم البراند استراتيجي، تمام. فهقول له انا عايز البوست ده اكتب لي كومنت
للبوست كده، بيبقى بيضيف معلومة جديدة وأقدر أستغل، بفكر معاكم يعني، أستغل جمهور الشخص ده. ماشي، ممكن أقول له أنا عايز الكومنت ده يبقى مكتوب بالعربي. نشوف هيعمل إيه. لا لا، مش هنص. عايزه مناسب للبوست. ممكن أقول له اكتب لي مصادر أضيفها في كومنت للبوست ده مثلا. كده برضو جاي كاتب لي كومنت، وكتبت برضو إن أنا ممكن أفتح، يعني كتبت كول تو أكشن أهو، إن أنا ممكن أفتح بقى إيه كلام مع الشخص اللي كتب البوست، أو حد مثلا جاي بعدي فيشوف الكومنت فيقدر برضو يجيب. تمام، خلونا نجرب حاجة تانية، حاجة اسمها لينكد إن، نوع بوستات يعني اسمه لينكد إن بول. فهنا أهو ممكن أقول له، خلينا نيجي هنا اكتب لي، أو ممكن أقول له بقى أنا جرافيك ديزاينر والجمهور المستهدف ليا هم الفريلانسرز، اكتب لي رولز للفريلانسرز مثلا. دي أول واحد، أول بوست أهو، ودي الاختيارات اللي هي هتتكتب في البوست ده 3 4، وكان حاطط لك هاشتاجات أو كول تو أكشن. تمام، تاني واحد بالحاجات بتاعته، تالت واحد، وهكذا. تمام، انت كده انت مثلا يعني لو بتنزل بول كل اسبوع، ماشي، فانت كده عملت محتوى مثلا شهرين ثلاثة للبولز. ممكن كان بنفس الطريقة تعمل كمان للكاروسيل، ممكن كمان تبقى بتعمل حاجة كمان للبوست، يبقى انت مثلا بتنزل بوست وكاروسيل وبول من ده ثلاثة في الأسبوع، يبقى أنت كده عملت بص باستمرارية لمدة طويلة. هتيجي مثلا في يوم تروح جاي عامل الحاجات دي كلها مصممها وكاتبها وجاهزة، يوم أو يومين، أسبوع، ماشي بلاش يوم أو يومين، أو يعني عشان لو حد مش فاضي، أسبوع أنت عملت محتوى شهرين ثلاثة في أسبوع. تمام، جدولهم ونزلهم براحتك، مع ان انت كمان تبقى بتعمل ريبوستس، مع ان انت كمان تبقى بتتفاعل وبتعمل كومنتات. فانت كده بتعمل بيرسون براندنج لنفسك، بتعمل محتوى. انت كمان بقى عايز تعلي الليفل كمان عن ده، وعايز بقى تبدا تعمل كونتنت وتكتب محتوى، حتى لو انت ما عندكش خبره قوي، ممكن كمان تقول له سكريبت مثلا، او عايز مثلا، يعني مش عارف، لا خليها مثلا تيك توك مثلا. هقول له مثلا اكتب لي سكريبت الفيديو، أقول له إن هو قصير، عن مميزات لينكد إن بريميوم مثلا، وعايزه يكون موجه للفريلانسرز، وأقول له وعايزه باللغة المصرية العامية، و
وعايزه يبقى فيديو تعليمي، ويكون في آخر الفيديو call to action، وعايز السكريبت يكون محتوى سريع الانتشار. ده مثلا لو أنا شخص ما عنديش معلومة كفاية أو مش عارف أكتب حاجة أقدر أنزلها، أقول له مثلا مشهد، هو بيديك كمان فكرة المشهد عامل إزاي. تمام، أهو تقدر تقول ده في المشهد، كتب لك السكريبت بتاع الفيديو. فأنت محتاج إيه تاني عشان تبدأ تعمل بقى محتوى على لينكد إن؟ يعني أنت كمان التول دي تقدر تستخدمها في أي حاجة. يعني خليني أوريك مميزات التول دي. مثلا كوبي رايتنج، أدخل هنا أقول له خلينا دي ماشي. ممكن أقول له هسيب دي إنجلش، اكتب لي أكتر الكلمات المفتاحية المستخدمة على لينكد إن في مجال الجرافيك ديزاين علشان أقدر أضيفها الفايل بتاعي. و ممكن أقول له تاني أقدر أستقطب فيها صناع القرار في الشركة، صناع القرارات في الشركات مثلا. أنا بقى ممكن آخد الكلمات دي كلها حلو وأدور عليها في السكيلز وأضيفها، وأروح جاي واخد الكلمات دي وأروح جاي حاططها وسط الكلام اللي أنا حاطه في الإكسبيرينس، وأروح جاي حاططها في الأباوت. تمام أهو، هنا حتى هو أصلا سوفت سكيلز أهو أقدر أضيفها برضه. تمام، هكذا تقدر تستغل التول دي في أي حاجة في الدنيا. يعني أنا طلعت بيه كيوردز أهو، ممكن تخليه يلخص لك حاجة. مع يعني مش عارف ممكن يبقى إيه تاني أصلا. productivity plan، معرفش أنت ممكن تستخدمها في أي حاجة في حياتكم يعني. ممكن تخليه يكتب لك بلان مثلا أو مسار إن أنت تقدر تذاكر بيه حاجة معينة. يعني التول دي بصراحة بتديك ال ال الجي اللي هي بتبقى في الحاجة الأكونتات البلس، هم مديهم لك هنا. وتقدر كمان يبقى الموضوع يبقى بشكل منظم مع الشات جي بي تي العادي. حد عنده أي سؤال لحد كده؟ ولا نخش في اللي بعده؟ الجدولة أنت حكيت عن إنه فيه إمكانية جدولة البوستات. أنا أعرف في السوشيال ميديا كلها أوكي، بس لينكد ما أدري إذا في إمكانية إني أجدول محتوى. ماشي ثواني والله، هو في إمكانية طبعا. نفتح لينكد إن. السلام عليكم. بدل ما أضغط بوست أجي هنا أختار التاريخ والوقت اللي أنا عايزه، بعدها ممتاز، واضح، خلاص. أعمل ميكس. طب هذه الميزة كانت موجودة من أول ولا جديدة؟ لا هي بقالها فترة، أوكي، مش جديد. يعطيك العافية، شكرا. نعم.
حد عنده أي سؤال في الحاجات اللي احنا قلناها ولا كل حاجة واضحة؟ ماشي. نشوف اللي بعده. ازاي بقى تعمل ريتش للفريندز اللي انت عايز تتعامل معاهم او للشركات اللي انت عايز تشتغل معاها. فاكرين القايمة اللي احنا قلنا بنعملها للناس الكونتنت كريتورز عشان نبقى بنأد فاليو للناس اللي عندهم؟ هنعمل زيها بالظبط بنفس الطريقة للناس الاتش ار اللي في الشركات اللي انا مستهدفها. يعني مثلا يعني من انا ذكرنا شركة نيوم، بشوف الناس الاتش ار اللي في الشركات دي، تمام، بجمعها كده في شيت برضه، بجمع اسمائهم، ببدأ ادخل على الفلترز اضيف الاسماء دي، تمام. بعد كده بعمل سيف للشركات دي، وبدخل يوميا ابعت لهم، يعني اشوف مثلا هم منزلين بوست، اعمل بقى رياكت على البوست ده، اكتب كومنت، ابقى بتفاعل كده معاهم عشان لما يبقوا هم فاتحين البروفايل بتاعهم يبقى انت ظاهر لك. ثواني اوريكم. لو دخلت على البروفايل عندي بيبقى مديني كده في الجنب اقتراحات لناس اعمل لها فولو مثلا او كومنت، فانت بتظهر في الاقتراحات دي. ماشي، لسه بتحمل. انت بتظهر في الاقتراحات دي لو الناس دي بتدخل عندي مثلا على البروفايل مثلا، او انا بدخل عندهم على البروفايل فهيظهر لك من هنا، تمام. فبدخل عندهم وابدا بقى اتفاعل مع البوستس اللي عندهم، تمام، عشان اللي هو ابقى اقول لهم إيه، خدوا بالكم مني كده اللي هو انا موجود، تمام. بعمل الموضوع ده على مدة مثلا أسبوعين 3. بعدها بدخل بقى إيه، أتعرف عليه وأقول له مثلا إن أنا جرافيك ديزاينر في خبرة مثلا 7 سنين، ده البورتفوليو بتاعي أو ده السي في بتاعي، ولو في أي opportunity اتوفرت في الشركة عندك رشحني ليها بس، تمام. واضحة النقطة دي؟ اتفضل. اتفضل يا باشا. اه ال انا دلوقتي مثلا شفت في شركات مثلا حابب ان انا اشتغل فيها، بس لقيت ان هم مثلا ينزلوا الجوب على الويب سايت بتاعهم، مش منزلين على لينكد ان، وفي الويب سايت مش حاطين اللي هي الريسبونسابيلتيز، اللي هو يعني ايه المطلوب في اللي هيشتغل يعني. بص، هو ده هل في حاجة زي كده؟ هم بقى، يعني أنا مش عارف هم يحددوا الناس اللي هم عايزينها دي على حسب إيه، يعني ده أنا بقى مش عارف، مش هقدر أحدد. بس أنا ممكن أعرف أدخل على الأكونت، على صفحة الشركة دي على لينكد إن، وأشوف الناس مثلا لو هم عايزين جرافيك ديزاينر، فأشوف الناس الجرافيك ديزاينر اللي في الشركة دي، وأشوف هم مواصفاتهم شكلها عاملة إزاي، فأنا بقدر أحدد من خلالها. فاهم قصدي؟ تمام. لكن ينفع اتواصل مع الناس اللي شغالة في الشركة؟ طبعا احنا قلنا ان احنا بنتواصل معاهم ان هم يرشحوك في الشركة دي. تمام. لسه كنت بقول كده تمام. حاجة. اهلا مؤاخذة. تمام. طيب هقول لكم بقى تبس سريع كده عن الحاجات اللي المفروض نعملها على لينكدإن. أول حاجة، حاول يبقى أنت ليك بوست كده في الأسبوع نزله، عشان الموضوع بيبقى فيه استمرارية وكده، يبقى أنت برضو بتأد فاليو للناس، ويبقى بتعمل محتوى كده، فلازم يبقى ليك بوست في الأسبوع، تمام. حاول برضو إن أنت كل يوم لازم تبقى تعمل كومنتات للناس، بلاش إن أنت تدخل زي ما قلت لكم كده تكتب حد مثلا منزل بوست معين فتدخل تقول له برافو عليك، آه، محتوى جميل. لا، أنت كده ما ضفتش. إحنا اتفقنا إن أنت تدخل تضيف معلومة أو تضيف حاجة للشخص اللي نزل البوست ده، تمام، بلاش أي كومنت وسلام. مثلا حد معلش ثانية. مثلا لو انت لقيت حد مثلا منزل ان هو عايز منزل ان هو بوست ان هو اتعين في شركة جديدة، خش بارك له عادي، انت جاي بتبني نتورك مع الشخص ده، تمام.
هتفيدك بعد كده. زي ما قلت لكم لازم يبقى في بوست على الأقل كل أسبوع. لو مش لاقي، لو أنت مثلا مش لاقي فكرة معينة، ممكن تشوف فكرة عند حد يكون مثلا منزلها من فترة، وأنت ابدأ اكتب عن الفكرة دي. تمام. معظم، يعني أقول لكم معلومة، معظم صناع المحتوى على أي منصة، ماشي، مهما كان كبير أو صغير، بيعمل الموضوع ده، بيجيب فكرة ويعيد استخدامها. حتى لو هي فكرة عنده، ممكن يجيب فكرة عنده مثلا كان منزل فيديو عنها ويعمل فيديو تاني نفس الفكرة دي، بيغير شوية في السكريبت بس بينزل نفس الفكرة دي. تمام. فمش غلط إن أنتوا تعملوا كده. آه، بلاش تنزل بوستات اللي هي مثلا إيه، في ناس دايما تنزل بوستات اللي هو أنا بقالي شهرين قاعد في البيت وبدور على شغل. ماشي، دي حاجات بتدي انطباع سيء عنك. بلاش. يعني هي لو بتجيب لك شغل بس هي ممكن تبقى بتدي انطباع مش كويس عنك. بلاش على لينكد ان الكوميكس والبوست اللي هي بتاع جمعة مباركة والحاجات اللي هي بتبقى على الفيسبوك دي. تمام. بلاش برضو حد يبقى بيبعت لك مسجات على لينكد ان، وتروح جاي واخدها سكرين وبص، وده داخل يبعت لي اوفر ب 1000 جنيه في الشهر مثلا، زي الحاجات اللي احنا بنشوفها. بلاش الحاجات دي برضه حاجات بتدي انطباع مش كويس عنك. بلاش على لينكد ان بوستات عن الدين والسياسة والرياضة. أنا كمان ما بفضلش حاجات عن حياتك الشخصية، بس لو هتقدر تخلي الموضوع ده ليه حدود. لكن لو الموضوع ده حياتك الشخصية كلام فيها كتير، بلاش. تمام. بلاش تبقى بتقعد تشكي كتير عن الشركة اللي أنت كنت شغال فيها والحاجات دي برضه، عشان بتدي انطباع مش كويس عنك. الحاجات دي كلها بتهدم أو بتبوظ البيرسون براندنج اللي أنت بتحاول تعمله أصلا. ماشي. حاجة كمان، يعني دي ممكن برضو تنزلوها بقى، أفكار للمحتوى اللي أنتم ممكن تنزلوه. ممكن تبقى بتنزل بوست قصيرة مثلا، ممكن تبقى نصيحة مثلا أو حاجة أنت بتعملها في يومك العادي تقدر تفيد بيها غيرك، ممكن تنزلها. ممكن تبقى بتنزل البولز اللي إحنا قلنا عليه. ممكن تبقى بتنزل بوست الكارسلز اللي هي بتبقى حاجات معظمها تعليمية على لينكد إن. ممكن كمان تبقى بتنزل كوتس عن حد مثلا، كنت مثلا قال حاجة في المجال فتقدر تنزل ده. ممكن تنزل مقالة طويلة. حلو. فدي كلها أفكار إن أنت تقدر تنزلها يعني على لينكد إن. ممكن مثلا تولز أنت بتستخدمها فتنزلها على لينكد إن. ماشي. آه، خليني أقول لكم كمان تول بقى غير اللي إحنا استخدمناه على بتاع شات جي بي تي دي في لينكد إن. حاجة كمان، أنا مثلا لو رحت في السيرش أهو وعملت مثلا سيرش عن resource. ماشي. جبت البيبول، وانا وقتي مش سامح ان انا اقعد اعمل كونكت لكل واحد. ماشي. ففي تو بتبقى ظاهره بالشكل اللي تحت ده كده. ماشي. لما بضغط عليها كونكت اول، هلاقيها بصوا بتعمل ايه، بتبعت كونكت للناس من غير ما احرك الماوس. يعني بصوا الماوس بتاعي ثابت اهو. اه. هي بتبعت لهم كونكت لوحدها. لو انا عايز اعمل لهم فولو بتعمل لهم فولو برضه براحتك. هي لو لقيت حد مثلا الزرار بتاع الكونكت ده مش باين عنده، بتفتح الاكونت بتاعه. اه. بص فوق، الاكونت بتاعه اتفتح لوحده عشان هنا في كلمة مسج مش كونكت. فالاكونت اتفتح، وهيروح برضه هينقل لوحده على الصفحة التانية ويعمل كونكت لوحده، وهيروح جاي قافل البيج لوحده. قفلها لوحده ويبدأ يعمل كونكت للشخص اللي بعده، وهكذا.
كنا برضو المرة اللي فاتت قلنا على تول اسمها انهب، ويب سايت كده بي بيقترح لك حاجات تقدر تحسنها في البروفايل بتاعك، فدي برضو تول احنا بنستخدمها. معليش أستاذ خالد، إيش التولز اللي تسوي اد أو إضافة كونكت؟ هي اسمها سوبر باور فور لينكد ان، هبعت لكم اللينك بتاعها هي والبتاعة شات جي بي تي. أوكي، تمام. شكرا جزيلا. آخر حاجة عندنا هي الحاجات اللي أنا أقدر أعملها كل يوم في استخدامي العادي بقى. أنا كخالد أنا كل يوم بفتح لينكد إن، بقعد مثلا أنا شغال أهو وعايز آخد وقت الراحة، بفتح لينكد إن فيه بقعد أسكرول كده فيه. لو لقيت مثلا حد عامل سيف مثلا لحاجة، قصدي حد منزل حاجة مثلا أنا عايز أقرأها، ممكن أعمل لها سيف وأقرأها بعد كده، أو ممكن أقعد أقرأها دلوقتي. تمام. دي أول حاجة. بقعد كل يوم لازم أعمل كونكت للناس، أبقى كده بوسع النتورك بتاعتي، تمام، وبكبر دايرة معارف. حلو. تالت حاجة، آه، بنزل محتوى تعليمي آه، بصفة مستمرة، ممكن كل أسبوع يبقى ليا بوست. والله لو أنا مش فاضي الأسبوع ده ممكن يبقى كل أسبوع وأسبوع، لكن بلاش أكتر من كده. ماشي. برضو لو أنا في فترة من الفترات بدور على شغل جديد أو بدور على عملاء جداد، بعمل الطرق دي كل يوم، اللي هو بدخل على السيرش واكتب مثلا الناس اللي بتدور على جرافيك ديزاينر وأبدأ أتواصل معاهم. لازم كل يوم أبقى بعمل الحاجات دي كلها. حد عنده أي سؤال؟ إحنا كده خلصنا. حد عنده أي سؤال؟ بالنسبة بس لموضوع اللغة ماشي. اللي اتكلمنا عنه الصبح، حاضر. لما نخش على اللينكد ان ممكن يظهر لي هيدلاين القديم حاضر. او ماشي. الحاجات القديمة. طيب عشان برضو يوسف كان عنده مشكلة في البروفايل بتاعه. يوسف اس اس ممكن يظهر على طول. زهران. ايوه. ماشي. بصوا عند يوسف، هو المفروض إن هو عامل الهيدلاين عنده، ماشي، بس هو مش ظاهر هنا. حلو. بس لما باجي أعمل الأكونت عربي بيظهر أهو. ماشي. فدي بسبب إيه؟ إيه أصلا فكرة البروفايل عربي والبروفايل إنجلش؟ فكرة البروفايل العربي ده، لو أنا شخص عامل الأكونت بتاعي عربي، هيظهر لي يوسف بالشكل ده. ماشي. لو أنا عامل البروفايل بتاعي إنجلش هيظهر لي بالشكل ده. يوسف لو ضايف أسباني وأنا عامل الأكونت بتاعي أسباني هيظهر لي بالشكل الأسباني. لو يوسف عامل الأكونت بتاعه صيني هيظهر لي باللغة الصينية لما أختار من هنا. تمام. فأنا لو أنا عايز أعمل الموضوع ده بروح جايب مظبط الأكونت بتاعي على شكل حاجة، شكل إنجلش مثلا. تمام. والأهم الإنجليش، محدش يعمل الأكونت بتاعه عربي. عايز تضيف حاجة إضافية ضيفها، بس الأساسي بتاعك يبقى إنجليش. بظبط البروفايل بتاعي على الإنجليش، تمام، وأبدأ أترجمه بعدها للعربي. حلو. طيب أنا بعمل ده إزاي؟ البروفايل بتاعي أهو، هنا أهو، باجي علامة القلم دي وبضغط آد، واختار مثلا عربي، أو هنا بيقول لي أنت عايز الاسم إيه والهيدلاين بتاعك إيه. هقول له خالد وليد بيصمم جرافيك، كتابة بالعربي أهو. ماشي. وأقول له كريت بروفايل، فبقى شكلها عندي كده أهو، عربي وإنجلش. بص لما بغير العربي شكل البروفايل عندي بيتغير. تمام. طيب أنا المفروض لو عايز ألغيها بضغط على القلم دي تاني، وأجي هنا علامة الإكس دي بعمل لها ريموف. تمام كده.
هرجع للبروفايل تاني، هلاقي بقى شكلها عادي اهو، البروفايل بتاعي عادي، ظهر الانجليش بس. تمام. حد عنده اي سؤال تاني؟ ماشي، احنا اي حاجة عايزين نضيفها في البروفايل بنيجي عند اد بروفايل سيكشن، وألاقيها هنا في حاجة كور وفي ريكومند وفي اديشن. تمام. بلاقيها في الريكومندد، بضغط اد بروجيكتس وابدا بقى ابدا اضيف البروفايل كلها. آه، احنا كده خلصنا يعني بالنسبة للراوندات التانية احنا كده خلصنا السيشنز بتاعتنا كلها. حلو. انا كانت في فكرة في دماغي، مش عارف يعني ممكن نعمل ده ولا لأ، يعني اتناقش معاكم فيه. كنت بفكر اشوف حد منكم البروفايل بتاعه لسه مش متظبط. حلو. وندخل نبقى في السيشن مثلا الجاي، بس حاجة اختيارية مش شرط، يعني انت لو مش فاضي او مش عايز تحضر براحتك. ندخل بقى في السيشن، نعدل البروفايل بتاعك ده ونظبطه، بس لازم يبقى حد منكم، مش عايز اعمل مثلا بروفايل جديد باسم فيك يعني. فكنت بفكر في كده، فانتوا رأيكم ايه في الفكرة دي؟ ماشي. برضه عشان تبقوا عارفين انا يعني الفكرة برضه اللي في دماغي ان انا اشوف حد الاكونت بتاعه لسه مش معمول قوي، وحد يكون جونيور، عشان دي الحاجة الأصعب. فإن شاء الله في خلال الأسبوع ده ممكن نبقى بنتكلم كده ونشوف مين الشخص اللي إحنا نقدر نعدل البروفايل بتاعه. خلاص أنا كده ما دام أنتوا الفكرة عجباكوا أعمل حسابي إن شاء الله الأسبوع الجاي بس دي فكرة يعني عشان نعمل حاجة زي دي. ممكن نظبط لها ميعاد تاني، لأن يعني الفكرة دي هتطول شوية، يعني مش هنقدر نعمل مثلا في الساعة ولا الساعتين بتاع السيشن دي البروفايل بتاعك. تمام، حلو أوي. خلاص، تمام، شكرا لكم جدا على حضوركم وانتظامكم. إن شاء الله التاسكات اللي جاية كلها تبقى سهلة، يعني معظم التاسكات اللي الفترة الجاية هتبقى كلها حاجات انتوا بتنزلوا بوست ده وتبدأوا تعملوا محتوى تجرب، أكتر من إن أنت بتوريني الحاجات وبنراجعها. أنت بتجرب مثلا نوع الكاروسل، بتجرب البوست العادية، بتجرب تشوف إيه اللي بيجيب فيها تفاعل أكتر ليك، وبتبدأ تعمل المحتوى على أساس ده الفترة الجاية بعدها. فاهتموا جدا بالحاجات الجاية دي، عشان دي اللي هتبنوا عليها الفترة الجاية إن شاء الله. شكرا لكم جدا.